البارح الجمعة اسماء اختي اللي هي Beauty with اسماء عرضتنا على شوا قاعيتك في الدار ودارت لنا عشاء. كملوا الفيديو الاخير نوري لكم اسماء واش دارت لنا قاعيتك، وراح نوري لكم هذا البلاطو تاع الفرماج اللي خدموا الزوج باش ندوه معنا. قال لك انا نخدمو بيدي وقولي les abonnés تاعك يمدوا لي شحال من 10. شوفوا ما تقصحوش، مدوا له 5 6 باش ما يطيحليش خشين. احكم الفرامج، دار الكومونبير في الوسط وبدا يحط الفرامج في الجناب على حساب الالوان باش يكاسي الالوان. هي شوفوا كي تكونوا معروضين العشاء مليح تدو بلاطو في يدكم هكذا تاع fromage، parce que كي ياكلوه ويعمر العين ويجي شباب. يعني فكرة شابه وتخدموه وحدكم في الدار، والله غير راح تستمتعوا. هنايا هاي ليك شوفوا كاين من داك عفسه ما تعجبوش يعاود يبدلها، يعاود يحطها ديكورا شوية ب tomates cerises باش يكاسي الالوان، زعما الشاف، وشوية هكذا رمان. وهذه هي النتيجة النهائيه. واش رايكم، عجبكم ولا لا؟ هي باش ما نكذبش انا الحق عجبني، جا بزاف شباب. ودوكا نوري لكم واش دارت لنا اسماء. هذا الفيديو تاعها هي بعثته لي باش نوري لكم برك واش حطت لنا، واذا حبيتوا كاش عفسه بالتفصيل كيفاش خدمتها راهي حطتها لكم في story انستغرام تاعها Beauty with اسماء، طاقيتها لكم. الحاجة الاولى الفاكهة دارتها لنا على شكل سله، هذيك البطيخه لداخل فارغة ومعمره بالفاكهه بزاف شابه. دارت لنا الحميص parce que حنا نحبوا الحار، اللحم درتو في les brochettes، وحكمت الدجاج ماريناتو نهار من قبل بهذيك الدوزينه، جا بزاف بنين، même كي تشرب la marinade كي تشوى يجي طري وبنين. وجدت لنا تاني الخبز، دارت لنا salade de riz اللي جات بزاف بنينه هكذا تاني كي تكون باردة تبرد على القلب. الكازوز باينة ما كاش تاع المقاطعة تاع بلادنا. كاين تاني هذا ال camembert pané بزاف بنين مع هذاك البيض اللي نقولوا له ميموزا يجي محشي لداخل، شوية زيتون راكم تعرفوا، والموخيطو اللي هبلوا عليه تاني جا بزاف بنين هذا الموخيطو. وهنايا وجدنا طابله معاها، حطينا قاعيتك واش دارت لنا، même كاين les sauces، حنا نحبوا les sauces، les frites، frites مقلية وفي ال friteuse parce que كل واحد كيفاش ياكل. وهكذا الطابله راهي واجدة، جا كلش بنين. نقولها يعطيك الصحة، كثرينا من هاد العرضات. سلام.